طبعا هاي قناة صديق بارق، الله شاهد لاعوب بشكل مو طبيعي. تخيل هو 4 سيزونات، الاول على العراق والاول على اوروبا. يعني اتمنى ما تفشلني وتشترك بقناته، رابط قناته راح يكون بالوصف، وشكرا الك. سولف. شو وقت تنشر صورتك؟ لك انا اسالك سؤال بس بشرفك جاوب الصراحه. اي والله عم صريح وياك، او اروح على ابويا صريح وياك. اهم شيء الصراحه، انا تعرفني. والله. صراحة يعني لازم. والله العظيم. لا. انا قلت صراحه، والله ذاك اليوم جانا واحد اعطيته قونيه الصراحه. اقول لك حسوني، رحمه لامك في السؤال. سولف. انت دائما كنت اشوفك على الفيس تنشر على جدك مريض وهاي خطيه، شنو سالفته؟ صاير بي؟ اي والله هو تعب شوي، ودينا للدكتور شال له الطحال. يا ستار يا ربي. اي والله الحمد لله الحمد ان شاء الله لله. قام بالسلامه. لا والله تعب ثاني. مرة ثانية يا ستار. ودينا الدكتور قال شلون تشيلون الطحال؟ الطحال ما بي شيء، شيلوا الكلية اليسرى، شيلنا الكلية اليسرى. يلا الحمد لله، المهم رجعكم بخير وسلامه. الحمد لله، تعب ثاني. هلا باهلي، هلا بعائلتي. طبعا هاي تعليقاتكم، واتمنى منك اي شخص يشوف الفيديو اتمنى منك تعلق اكثر من تعليق على مود ان شاء الله اطلع تعليقك بالفيديو الجاي، وشكرا لك وربي يطول بعمرك. والله خلينا نشوف رقم 2 منو نزل وياي. لك ويلي باع السكنات، انت دبابة، انت همر، انت احلى من القمر، قلبه من شافك صار عبوة وانفجر. كشكيش ويلي تقول لي كشكيش، خدك ورد رمان ومربى مشمش، اجيك مثل الذبان تقولي لي كشكيش. باع السكنات يما، ترى انا هم عندي سكنات هيك، لا عبالك. هم وسخ هم كذاب، اكبر حديقة اكبر حرام وياك، اوقف دقيقة. الله الله، عاش عاش عاش، طلعت ولد يا لوت دمغوش. حبيبي. خيط. اشوفك صار لك ساعة اشعار وخبزتني. خلنا اجاوبك، خيط وخرز يلا ظليت. جاوبي. خيط وخرز ظليت، سبحانه بيدك، مو صوت صوت الروح هي تريدك. هي تريدك الله. الله الله، عاش عاش. من اول طلعت ناصب علي حاط ابني. لا عمي، انت عمي اشتغلتني، ما خلتني حتى احكي. يا ما خليتك. سكنات وحب وغرام. يا اخي والله طاقني الجفاف، تعرف احنا بالعراق العراقيين كل شيء ماكو. والله عمي الله يساعدكم. ليش تبى امريكا خالي؟ ضروري جفاف. لا والله انا برا العراق عايش. برا خالد، طب الدنيا باردة يا اخوي. والله روحك وين طيب. انت؟ روحك طيبة، وين روحك طيبة؟ دول قلبك. والله انا كنت بوشنك واهلي ما قبلوا، يعني جيراننا ضايقونا شوي، قالوا يا بشر مو المشاكل شلنا السكول. خوش تشعر عمي. لا والله. ايوه والله يا أخوان، يا أخوان. شعرك مرتب، استمر استمر عليه. شعرك مرتب، اي والله مرات نحط شو جول شو شنو جول وش اسمه. اهم شيء انا اقول لك انا اسالك سؤال بس بشرفك جاوب الصراحه. اي والله عم صريح وياك، او اروح على ابويا صريح وياك. اهم شيء الصراحة، انا تعرفني. والله. صراحة يعني لازم. والله العظيم. لا. انا قلت صراحة، والله ذاك اليوم جانا واحد اعطيته قونيه الصراحة. بشرفك انت مو حسوني التركي. هذا ايش درى؟ ايه انا قلت لك اكون وياك صريح صريح. الف رحمه، ما ادري شلون عرفت. شلون؟ تابع قناتك حبيبي، وهذا الاسم مالتك نفسه اللي تصور فيه، شكيت مرة بداية والله. فتحت المايك انت خليني اتاكد هو ولا مو هو. والله العظيم عاش عاش، متابع جيد انت، متابع. شلوني؟ والله عم عاش دول عاش. قلبك. بس انا اسالك سؤال وتجاوب عليه بصراحة. هواي بليت تسال يا سيدي. اي انا صراحة كلها عجل من الاخير اطلع لي من نظيف. اي يلا اطلع لك من نظيف، ولو شوية فصاخه عندنا بالبيت. سولف. شو وقت تنشر صورتك؟ هاي ارجع اعرف، راح اموت واشوف شكلك. يا اخي ان شاء الله، من قلت لكم، مو قلت لكم انا نوصل 900 ان شاء الله. بال 900، بس انا شايفك ترى. وين شايفني يا ول؟ شايفك على السمري بعدين حفاظات يا سعد خليفه. ملعون، رديتها مو؟ اي بس انت تشتغلني فدوى قلبك. يا قلبي انت، اروح فدوى شعر صرتك. امشط لك اياه. كاره، احنا وين نازلين؟ اقول لك يا نزل يا نزله، صدق كذا بخويا تنزل، انت ما تعرف تنزل، اول مرة اشوف واحد يتابعني ما يعرف ينزل. ها ما ظليت ابتدي اركز، هو لو مو هو، هو لو مو، كان طب لقيت روحي هنا بيا سنايه. شلون؟ حتى شنو نزلتك يم الكنيسة حتى اذا تكذب احلفك بيها. لقيت طاوه. لا بربك. والنبي محمد. والجدر محروق والطاوه عوجه، لكن على الطباخ بالدنيا ضوجه. الله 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 الله، شاعر والله. خلنا اردك، لازم اردك. لا كون انقلب قانون، كون انقلب قانون واحكم حكم عام واحكم على اللي ينسون كلهم بالاعدام. الله استمر حجي، بس شنو عفرة ادم فتيان على صفحة اعمال امك. يا والله المحرك قايم عجل من الجقايط. غارقة عندك السفن التثاري. اي والله شفت شلون؟ سود علي. لا شفت، ما لازم انت ما تغرق عندك لا حبوشات ولا هالسوالف. وين عم حب؟ يا تحبني، ما تقول يا تحبني. ذاك اليوم توعدت ويا وحده، دزيت له صورة ولد حلو يموت جيراننا بمنطقتنا، توعدت وياها. فوقاها. اي ويودعت امي، رحت لها للمول، فقالت لي انا بالطابق الفوق حسوني، فانا لا داز لها ذا صورة، قلت بس اشوفها وارجع. اقول لها ابوي كتن وما قال لي لا تطلع بالشارع. المهم رحت لها، كنت منشول وكات، والله العظيم منشول وكات النظيم. رحت هناك هاي الكلينس بخشمي نض خنين. المهم رحت لها كسح. المهم رحت لها شفتها زينة والله، كل شوية شفتها زينة. قالت، قلت لها انا حسون. اي الله. قالت انت هذا شو ما تشبه هذا الداج صوره. قلت قبلت من هي اول بداية كانت هلا شلونك هيجي، انه بش ردت علي من قلت لها انا حسون، قالت شو ما تشبه هذا. اختلفت علي اختلافيه بالصوت صار عندي قبل قلبي حتى الصوت انقلب، ظل يلعب. قلت هاي راح تطقنا بالنار يكرم الله. قلت لها لا بس انا هاي صور فوتوشوب وهاي. المهم قالت لي يلا استريح استريح، انت ليش واقف؟ كلها تعديلات عمي. اي قالت لي استريح انت ليش واقف؟ وقالت يا هي ظل نسولف هاي، فهي حكت لي نكتة وانا منها منشول، هي حكت النكتة وانا ضحكت ولا غفلت علي. يلا روح للسول. المدرسة؟ اي عاجبني ادرس. والله تعرف مظاهراتي وهاي يا اخوي ما حد يداوم بي. دراسة. لا عاد تعال شو خلينا نكتب عليها مغلق بامر الشعب، عاد شو تريد؟ اغلقتك اياها. كنت مفول سكنات ما شاش تتعاطى شدات؟ عبالك لا ضلعي ضروري سكنات في الوقت. انت خاف سعود، هذاك اليوم جانا سعود جاي لي زيارة ما شاء الله. السعوديين تعرفون قويين بالشحن. ضروري رب القويين. اي طب للتواليت خطيه وطلع، قلت ها سوي بالتواليت شو تاخر؟ وين قال زار بلا كريف شدي. يلا صعد ضلعي. يلا خرع على الزم قبل ما نعلس فيه. دير بالك نلبس ترى هي شم العظام يا اخوي. اقول لك حسوني رحمه لامك في السؤال. سولف. انت دائما كنت اشوفك على الفيس تنشر على جدك مريض وهاي خطيه، شنو سالفته صاير بي؟ اي والله هو تعب شوية، ودينا للدكتور شال له الطحال. يا ستار يا ربي. اي والله الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله قام بالسلامة. لا والله تعب ثاني. ودي مرة ثانية يا ستار. ودينا الدكتور قال شلون تشيلون الطحال؟ الطحال ما ابي شيء، شيلوا الكلية اليسرى، شيلنا الكلية اليسرى. يلا الحمد لله، المهم رجعكم بخير وسلامه. الحمد لله. تعب ثاني. عجيب. ودينا الدكتور ثالث، قال شلون يشيلون الطحال والكلية اليسرى، الكلية اليسرى والطحال ما بيه شيء. يظل يصيح علينا، هو شايف هيك كبه، وين الطحال والكلية اليسرى؟ عجب عليكم، وش سويتوا ويه؟ والله عندنا عم راسه معنفص، راسه مدوحس يا اخوي، انا اريد حصتي من ابوي قبل لا يموت، اريد حصتي من ابوي. شلنا له بعلاقة الطحال والكلية اليسرى. الحمد لله عدت على خير، ها. شلنا له بعلاقة الطحال والكلية اليسرى وانطيناه. الله اكبر عليكم. الحمد لله، الحمد لله. يلا الحمد لله، الحمد لله، هاي المهم عديت ورجعكم بخير وسلامه. تعب ثاني. ها شيء عجيب. السالفة يا معود. ودينا للدكتور، قال شلون يشيل الطحال والكلية اليسرى، الكلية اليسرى والطحال ما بين شيء، شيل العمود الفقري، العمود الفقري السبب كله منه. ها شفت العمود الفقري؟ شلنا العمود الفقري. لا يا ربك، ادري ايش بقى الرجال. لا الحمد لله، الحمد لله. يلا الحمد لله، وبعد صار شيء؟ لا. مو شلنا العمود الفقري، بقى تايه ظهره ما بي شيء، جبنا له على الصمان كرك. هذا خلص. لا هو الحمد لله، الحمد لله. بايعي تفصيخ. لا الحمد لله، الحمد لله، هو زين زين. تعال وراي، تعال وراي. اجى سيارة من سيارة منك جتني. بالله سيارات. حاجي خلينا نبوش على البيت نقتل هذا اللي بجنب السيارة. براحتك، بس واحد معقول هو؟ هاي ثاني مرة ضربني. ما ادري، واحد اثنين ايش قد يكونون؟ تعال. يلا. بس دمجوني حتى اقدر اقتل ذاك. وقعني. لا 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 لا. هذا قباله، هو قباله. حاول. طبعا شباب الفيديو طوله تقريبا 20 دقيقة، انا اختصرته ب 12 دقيقة على مود لا يصير ممل او شيء، فاذا تريد الفيديو كامل تلقاه بالقناة اللي رابطها بالوصف، ولا تنسى تعطيني like وتشترك بقناتي.